يلا نعيش في عيون الله ونقول للسانس تعالي تعالي حلوة تعالي بعد سنة مش قبل سنة، ولا ليلة حب حلوة حلوة. Bonjour البنات، اليوم الصباح خرجنا جينا هبطنا لتونس. اول destination هنا جينا لقهوة البرانس، طلعنا الفوق باش نقعدو نصلي على النبي. معبية مش normal، معبية معبية زادة. Jus d'orange. لا لا، وقت شكون العباد وقت صلي على النبي. ما خاطر البرانس الاخر مسكر. ها؟ الاخر مسكر هذا. رايحين نتاعو. كيف كيف. البنات، من كثرة ما قعدت مصدومة ماك الخزوق اللي كليته وما كعبة الكرواسون اللي كليتها في دارنا المعبية بالكريمة بال noisette، حبيت نشوف هذايا كيفاش محشية، خاطر صارت قلت لكم صارت لي بعد الفازة هذيك متاع كعبة الكرواسون اللي يتفرجوا في الفيديو يتفكروها. مشينا للمرسى وخذيت كعبة كرواسون من عند Le Gourmet، وشكون ما يعرفش Le Gourmet؟ حسيلو الكعبة كرواسون شريتها ب4500، خذيت وقتها 3 كعبات كرواسون محشيين بالفستق. يا أخي بصراحة طلعوا لا علاقة والله. حسيلو كان نهار هبطوا لتونس ودخلتوا للبرانس وخذيتوا الكرواسون هذيا اللي محشية باللوز، ننصحكم بها، لوز وشوكولا، بنة عالمية، وراهي حلوة شوية أما راهي بنينة. معناها كان دخلتوا معناها للبرانس هذا خذوها، نتصورها توفى من الصباح، والكعبة على 2500، يعني مليون ألف مرة خير من الكرواسون تاع Le Gourmet اللي الكعبة ب4500، ويا ربي تسامحني ما جيت حتى شيء، حاشا نعيمة ربي، الاسم العالي والمربط الخالي. نعملوا كلا بابا محمد وعبيد. قاعدين يخرجوا في البش ولا قاعدين؟ صباح الخير يا البنات، شنو احوالكم؟ ان شاء الله تكونوا كلكم بخير. الا اليوم معايا نهار الاحد، هبطت انا وتسنيم لتونس. احنا توا موجودين في تونس، تعدينا Le Prince، فطرنا فطور الصباح، وهنا توا قاصدين ربي كل مرة باش نمشيو نشوفوا بلاصة وين باش نجم نصور لكم. تو نصور لكم. ان شاء الله نهاركم زين، ورد هكا ليلة وفل وياسمين. أصبحنا وأصبح الملك لله. فارغة الدنيا نهار الخميس، ما تلقاش وين تحط صبعك. طقس اليوم محلاه، الداخل العكس نتاع في الشتاء، الدنيا الداخل باردة والديار دافين. توا الدنيا البرة محلاها نسمة، والداخل في القهوة اللطف، حمام على حاله، عبارة داخل تعمل في حمام السخانة. Normalement يبداو يحلوا ça y est les climatiseurs، خاطر فما احتباس نتاع سخانة في الدار. حتى في داري سخونة، نخرج للفيراندا نرجع ندخل للدار نلقاها الدنيا. سخونة، اما اليوم ها باش ترجع تبرد. المغازات نتاع الصبابط اللي صورت لكم فيهم المرة اللي فاتت، هذوما اللي بجنب البالماريوم، باب البالماريوم تمشي شوية لقدام في ال coin تلقى باب البالماريوم. وهذوما جولياس وروزاس، عرفتوها بالطبيعة البلاصة. محليها الدنيا كي تبدا فارغة. راهو نهار 1 ماي مصلي عني بي، ما صورتش بالكدا انا، اما الدنيا معبيه معبيه معبيه، معبية. جايين من الولايات الكل. حتى كي جينا طالعين للحمامات شفناهم الكيران اللي جايين فيهم وين موقفينهم، حاسيلو من الولايات نتاع الجمهورية الكل جاوا كلهم تصوروا وتلموا لهنا في شارع الحبيب بورقيبة. كل واحد يغني على مواله، كل واحد عنده حاجة جاي عليها. احنا تو في شارع الحبيب بورقيبة، شارع الحبيب بورقيبة المعمور. وهذايا المسرح. هذيك قهوة المسرح، البالماريوم، لافريكا. نزلوا ينظفوا presque 8:30، 8:45 تو. يلا تو كل مرة نصور لكم شوية. هاي قصعة محليه اللون متاع الشجر، اللون ال violet هذايا ياسر مزيان، عشقت فيهم المرة اللي فاتت. شارع الحبيب بورقيبة من البركون متاع البالماريوم. مازالوا مسكرين لا محالة. نزل الهناء. الترم الاول ما يثبتلكش السكوار. ما هو توا راس شهر. كان جا ما فيش فلوس من الاول وكل ما فيش فلوس refusé معناها ما ينفعش. انا وقت قالت لي عندك الحق. هوني الدنيا فارغة راهو تشوفوا فيها، أما راهو وين كنا في نهج اسبانيا الدنيا معبي ما نحكي لكم. مش نهج اسبانيا، هادي وين البرانس، الدنيا معبية برشا. هنا هاي مازالت متفاضية. وهنا وصلنا لباب بحر. هذاك باب بحر للناس اللي ما همش من تونس يتبعوا فيا ولا جزيرية برشا يجيو لتونس من ليبيا زادة، يجيو لتونس ومتوحشينها. مادام الدنيا فارغة خلينا نصور لكم. هذوما les arcades وهذيك باب بحر. صحيح الدنيا مسكرة وفما برشا بوليسية وممنوع التصوير، ما هاني نحاول نسرق لكم شوي شوي، خاطر ممنوع حتى كي يبدا فما كرهبة متاع بوليسية يقولك ممنوع تصور. وهذا باب بحر. c'est vrai فما غاديكا وحدة خلينا نصور الزيتونة التونسية، وهنا باش نسكر خاطر فما بوليسية. شوفوا هذا البنات، في نهج الكوميسيون، في نهج الكوميسيون. يبيع. توا هذوما ما عادش وقتهم، اما اللي يحب ياخذ يخبي ينجم. قداش هذوما؟ هذوكم 45. 45. وشو عنده؟ كل شيء عنده. شو الكلماوة، عنده الزرابي، عنده دبش متاع البيبيات، وعنده هذوما الزرابي هذوما متاع ما همش modernes هما، اما فما ناس مازالت تستعمل فيهم هكا. الالوان الكل موجودين، صورناه لكم قبل. يبيع زاد المناشف، عنده الداخل المناشف على الصباح ما نجمش نصور الداخل، اما عندهم المناشف انواع واشكال. grossiste هو، نجمو تجيو تاخذوا من عنده. ها شو الالوان نتاع هذوما الزرابي. قديش هذوما؟ 45. قديش على قديش؟ 2 متر على 60. شوف حتى هكا هذوما كي يقولوا لهم حافظة، في مصر يقولوا لهم حافظة. عندهم المنادل زادة. عندهم التابيات. حسيلو نوريكم وين بالضبط. هذوم كيما اللي شريتهم انا، هاو كريتو ال gris كيما نتاعي انا، كي تبدا علوشه من داخل. هذوما كلي يبداو style نتاع housse، مخادد زاده. هذوما كل الغلافات نتاع الجريري كلي يبداو على الموس، واحد يبدا يحب يغلف جريته من داخل في عوض قماش direct على الموس، تعملوا دا داخلاني ومن بعد تحطوا اللي تحبوا عليه. او لهنا في نهج ال commission، مقابل نهج اي voilà، ها هو ال plaque نهج ال commission مكتوب عليه. يقول لي وكان صحيح ما عادش لا لا، حقك راك هو ما عادش فما. يقول لي هذاك هو اول واحد، ما عادش فما واحد يبيع. احنا تو فين؟ في نهج ال commission ولا نهج هي دخلنا تو في بومنديل. السلام عليكم. هبطوا غادي. اول حنانه بعد الشجره، عرفت اللي يبيعوا ملابس داخليه. ما عرفتوا الحانوت اللي يبيعوا. تويك البنات كملنا القضية. تعرفوا كان نوريكم وجهي توا أزرق، نسلت بالعرق. تحسها الصباح باردة ومنسمة ومفرشكة، وتوا c'est bon. مع واحد مشي ما شاء الله الدنيا شعلت فيها النار، سخنت بالقدا. توا كملنا ومروحين ان شاء الله. بالطبيعة خذينا القضية من عند بو تسنيم وحطيناها عنا باش نروحوا بيها. ان شاء الله كان عندي حاجة اخرى باش نصورها تنصور لكم. يلا ان شاء الله نهاركم زين. تعب من هنا الغادي. يلوش في بلاصة واسعة. يا اخي هذه تدور ولا interdit من لا لا تدور، اما هي sens interdit normalement. كمل كمل في الطويل. علاش؟ يعرضك بوليس راهو، ولات ياسر مسركله دبر راسك. ما في باليش. إيه، حتى كان احنا داخلين في ال interdit لازم يصبروا. محلي الورد ولا. يا اخي كان فما ورد هذايا ولا من بعد يطيح ويطلع الخضار، مزينو اللون تو. أنا وأنا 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 وأنا. وديما انا نحب روحي، انا نقدر روحي، انا نحترم روحي، انا الزين وانا العقل وانا الهمه وانا الكرامة وانا بنت عائلة، ونحكي على.